برانسيب فورم دو لا بونسي ميركونتيليست مقسمين لتخوا بيي. كاينين لي ميركونتيليست في الاسبان واللي ميركونتيليست في لا غراند بريطاني اي لو ميركونتيليست فرانسيز. هادو هما لي فورم ديال لي ميركونتيليست. كل واحد في هاد لي بي اللي فيهم لو دوكترين ميركونتيليست، كل واحد عنده لا بوليتيك ديالو اللي كيخدمها في البلاد تاعو. اول ميركونتيليست هما لي زيسبان، هما اللي بداو في هذا لو دوكترين هذا. المهم لي دي جينيرال ديال ميركونتيليست اللي كلشي كيعرفها جو بونس هي لا كونتيتي دي ميتو بريسيو. سيتادير ان الواحد البي باش يكون ديفلوبي وتكون عنده واحد اون غروند كرواسونس، خصو انه يمتلك هاد لي ميتو بريسيو. كل ما كان عندهم لي ميتو بريسيو بزاف، لي ميتو بريسيو هما المعادن، المهم اي حاجه اللي فيها الذهب والفضه تعتبر المعادن هما لي ميتو بريسيو. في ذاك الوقت كنهضروا على لاموني سيتادير l'argent et l'or. Alors هاد لي ميركونتيليست اسبانيول ما كانش عندهم حتى شي اكتيفيتي اللي كيديروها، ساشون انهم كان عندهم البياج دي ميتو بريسيو دو لامريك لاتين. سيتادير انهم كان عندهم واحد المستعمرات في هاد في الامريك لاتين، كانوا كيجيبوا منهم باغ اكزومبل المكسيك والبيرو، كانوا كياخذوا منهم هاد لي ميتو بريسيو. نقولوا انهم مستعمرينهم وكيجيبوا منهم هاد كيسوردوا منهم هاد لا كونتيتي دي ميتو بريسيو، وهما ما كانش كيديروا لا كرواسونس. هاد لو سيستيم هذا اللي داروه لي اسبانيول ما غاديش يكمل، دونك غادي يشوي، زعما انه غادي يطيح طيحه وحده، ما غاديش يعاود يكمل. بالنسبه لهاد السيستيم هذا، علاش انه طاح وما بقاش خدام ليهم؟ حيت لقاو واحد النتيجه اللي هي لقاو لانفلاسيون، لقاو لا بوفريسمون اي لا ميزير، لقاوها عندهم في البلاد باسكو ظهر لهم لانفلاسيون. اللي كلشي كيعرف بلي الا كانت عندك واحد لا كونتيتي د لاموني في واحد البيي كثيره بزاف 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 بزاف، وما عندكش لا برودكسيون وما عندكش حتى شي حاجه اللي انك غادي تشريها الا وانت عندك الفلوس وما عندكش شنو تشري في هذاك البلاد ديالك، ما كايناش، عندهم غير الفلوس. هذا هو المذهب، ولا هذه هي الفكره الرئيسيه ديالهم، انهم يجبدوا الميتو بريسيو وغادي يكون عندهم واحد الديفلوبمون ويكون عندهم واحد الكرواسونس. مي هاد لا بوليتيك هذه ما صدقاتش ليهم، حيت ما مبنياش على شي تحليل ولا على شي حاجه اللي نقولوا لها ماتيماتيكمون ولا واحد لاناليز ايكونوميست. المهم هذه بالنسبه للميركونتيليست اسبانيول. المهم كما بغيت نقول انهم كاملين عندهم نفس لو دوكترين، كاملين عندهم انهم كل ما كانت عندنا واحد لا كونتيتي ديال لي ميتو بريسيو غادي يكون البلاد ديالنا مديفلوبي. نشوفوا دابا لي ميركونتيليست اونغلي. لي ميركونتيليست اونغلي هما العكس ديال لي ميركونتيليست اسبانيول، ميم انهم كيقلبوا على لي ميتو بريسيو يكون عندهم في البلاد. بالنسبه لي زونغلي ولا لي ميركونتيليست ولا بيان لي كوميرسياليست كانوا معروفين بالتجاره، من خلال غير الاسم ديالهم مسمينهم كوميرسياليست بلوتو، انهم كيشريو لا مارشانديز ولا لي برودوي فيني من الاكستيريور، من دوطخ بيي كيشريوها وما كيديروا والو، غير كيعاودوا يبيعوها وكيزيدوا فيها الثمن. حيت علاش؟ حيت لونغلي كانوا معروفين اليبوك بلا غين دي مير، لا غين دي مير، ولا نقدروا نقولوا انهم مهيمنين
مهيمنين في لو كوميرس مونديال، مهيمنين فيه ومعروفين. اي واحد كيبغي يشري شي حاجه كيطلع على لونجلتير وكيشري، حيت كيقولوا بلي انهم بحال بغينا نقولوا هو السوق العالمي ديالهم، ان كلشي اللي كيبغي واحد لا مارشانديز كيلقاها في لونجلي. حتى هما نفس نفس شنو بغيت نقول، نفس البوليتيك ديال الاسبانيول. غادي يكون عندهم هاد لي ميتو بريسيو، وما كانش عندهم لا برودكسيون هي صراحه نقدر نقول لا برودكسيون كانت مهمه بزاف في واحد البلاد. مي هذا الشيء هذا غادي يتطرق له ادم سميث من بعد، ودافيد ريكاردو ولي زوتر بونسي ديال لي كلاسيك. المهم حنايا دابا في ميركونتيليست حنا غنشوفوا الاسباب ديالها كيفاش طاحات وشنو هما هاد لي برينسيپ فورم تاعهم. كاين واحد لا تخوازيام فورم اللي هو لي فرونسيز اللي معروفين بالاندستري، اندسترياليست. هاد لي كورون هادو في الفرونسي طلعوا في واحد لو 17 سيكل. في لو 17 سيكل غادي يبانوا. هما كانت عندهم واحد لا بوليتيك مبنيه على واحد مجموعتين. المجموعه الاولى اللي كتنطلق من واحد الفكره ديال لا جيستيون، هاد لا جيستيون ديال لي ريسورس. و لا دوزيام جروب هي لي دروا دوانيير. هما اعتمدوا على الصناعه، انهم خصهم يصنعوا اكثر ويصدروا هاد لي مانيفاكتور. في داك الوقت كانوا كيسميو اي حاجه اندستري هي لا مانيفاكتور. لي مانيفاكتور هما لي زيكيبمون، لي ماشين، لي فواتور، كلشي هادشي هذا كانوا كيصنعوه هما لي فرونسيز، وكانوا كيصدروه للاكستيريور. وكانوا كيعززوا اللي بغيت نقول، كانوا كيعززوا من لي مان دوفر، انهم لي مان دوفر خصهم يكونوا عندهم كثار بزاف باش يخليهم انهم تكون عندهم واحد لا برودكتيفيتي كبيره. وكما قلت لكم على لي تاكس دوانيير، كانوا كيمنعوا انهم يستوردوا هاد لي مانيفاكتور من الاكستيريور. دونك كيديروا لانتردي ان اي واحد في لا فرانس ممنوع له غادي يستورد هاد لي مانيفاكتور من الاكستيريور. سي الا بغى مثلا يجيبها غادي يخلص بزاف. سافو دير لي تاكس دوانيير هما رفعوهم بزاف باش يحدوا من هاد من لامبورطاسيون ديال هاد لي مانيفاكتور. و لي ماتيغ بروميير نيسيسيت باش يديروا لهاد الترانسفورماسيون وديروها، كانوا كيجيبوها من لي زوتر بي. بالنسبه هادو هما لي ميركونتيليست اللي شفناهم، هاد لي تخوا برانسي فورم ديال لي بونسي ميركونتيليست. الور دابا غادي نشوفوا لي برانسيپ ايدي ميركونتيليست. لا ميم شوز بالنسبه فاش هضرنا على لي ميركونتيليست او بيان لي برانسيپ فورم ديال لي ميركونتيليست، عرفنا غير لي بيي اللي متفرقين فيها. هنا غادي نشوفوا لي برانسيپ ايدي، الافكار ديالهم. والافكار ديالهم هما اللي قلت لكم دابا، وغادي نلخصهم في واحد 6 برانسيپ ايدي ديال هاد الميركونتيليست. اول برانسيپ هو لا بالانس كوميرسيال اكسيدونتير. اي حاجه غادي تشرح بالتدقيق وتفهموا هاد لي ميركونتيليست مزيان. بالنسبه لا بالانس كوميرسيال اكسيدونتير، تصوروا معايا هما هاد الافكار هادو هما باش مبنيين كيامنوا بهاد الافكار هادو من خلال ديك الفكره اللي كنا قلنا باللي ميركونتيليست الفكره الاساسيه ديالهم هي لا كونتيتي دو ميتو بريسيو، انا خصها تكون عندهم بكثره. الور داكشي اللي وصلوا ليه، ولكن واخا وصلوا ليه ما عطاتش عنده واحد الريزولتا، وما عطاتش
واحد لا فالور اللي كانوا هما كيقلبوا عليه هو الديفلوبمون ولا كرواسونس. اي بلاد حتى اليومنا هذا كل شيء جميع الدول انها كتقلب على لا كرواسونس و لا كرواسونس و الديفلوبمون ديورابل، ماشي واحد لو ديفلوبمون ابخي طيح. وي بالنسبه للميركونتيس كانوا هما اللي كاينين في ذاك الوقت، مي ما بقاش هذاك الشيء بحال نقولوا ما بقاش خدام اليوم. هاد لا بالونس كوميرسيال اكسيدونتير جا من ليكسبورطاسيون و لامبورطاسيون. سا فو دير كما قلنا باللي لي فرونسيز كانوا كيصدروا كتر وما كيستوردوش، وما كانش عندهم واحد لا برودكتيفيتي. ميم انه كان هاد لا برودكتيفيتي ديال لاندستري انهم كيصنعوا وكيصدروا الخارج، مي ما كانش عندهم واحد لا برودكتيفيتي اللي يستهلكوها هما نيت. دونك بقاو كيديروا ليكسبورطاسيون وكيدخلوا الفلوس. دونك ليكسبورطاسيون سوبيريور ا لامبورطاسيون، عندنا لا بالونس كوميرسيال اكسيدونتير. فوالا هاد لا بالونس كوميرسيال اكسيدونتير غادي يعطينا لي ميتو بريسيو، فلوس غادي تدخل للبلاد وما غادي خصنا حتى خير كما كيقولوا هما هاد الميركونتيليست. غادي يكون عندنا الفلوس بزاف، وهاد الفلوس هاد ملي كتكون عندك ما تبقاش عندها لا فالور ديالها ما كتسوى والو. عندك فلوس في الجيب ولكن ما عندكش شنو تشري بها، ما عندكش شنو غادي يوقع. غادي يكون عندك لانفلاسيون في البلاد ديالك، الاسعار غادي تطلع. اللي عنده الفلوس بزاف كوميم غادي يشري، ولكن اللي ما عندوش ما لا غالب كما نقولوا. شنو عاوتاني كاين لو بروتيكسيونيست. هاد لو بروتيكسيونيزم عفوا هما اللي هضرنا عليهم، هما نيت لي فرونسيز. كانوا كي ركزوا على لي تاكس douanières pour favoriser la réalisation d'une balance commerciale excédentaire et développer l'activité de manufacturier. Elle préconisait l'évaluation ou bien l'évasion des droits douaniers. هذه droits de douane هما اللي تكلمت لكم عليهم انهم خصهم يكونوا très élevés وكيمنعوا انك تستورد من l'extérieur pour nécessaire à l'industrie nationale. Pour taxer l'importation des produits finis. Voilà, هادشي اللي قلت. Interdisait l'exportation des matières premières. Ainsi, des matières premières nécessaires à l'industrie nationale et encourager l'exportation des produits manufacturés, ainsi que l'importation des matières premières et du blé une fois la production nationale est insuffisante. فوالا هادشي اللي قلت لكم على هاد لي تاكس دوانيير كيحدوا من هاد لامبورطاسيون ديال لي مانيفاكتور و كيزيدوا من ليكسبورطاسيون ديالهم. terme de l'échange favorable، خص يكون عندهم واحد لي terme de l'échange يكون favorable مزيان خدام. Ça veut dire les prix des exportations doivent être supérieurs au prix de l'importation. Commerce colonial. حتى هاد اللي درت انني شرحتها لكم هما عفوا هما كيامنوا باللي خص يكونوا ليكسبورطاسيون اكثر من لامبورطاسيون. لا كرواسونس ديموغرافيك. لا كرواسونس ديموغرافيك مهمه بزاف بالنسبه لهم، انهم خصهم ينتشروا ويكونوا كثار بزاف في العالم. با سالير، هاد لي با سالير هما لي مان دوفر اي لارمي حتى هو خص يكون هاد لارمي هذا مهم حتى هو بزاف بالنسبه للانترفونسيون ديال ليطا. لانترفونسيون ديال ليطا خص يكون عنده واحد لارم لان تقدر تدافع على البلاد وتكون محميه وتكون قويه، كيخلي ان البلاد تكون قويه. ولي با سالير هما اللي قلت لكم لي مان دوفر، خص يكون عندهم لي مان دوفر باش
باش تكون عندهم لا برودكسيون. الناس اللي خاصها تصنع وتنتج سي ضروري يكون عندهم واحد لا مان دوفر تري امبورطون. كاين عاوتاني l'interventionnisme et le nationalisme économique. L'État doit être fort et capable de défendre les intérêts de la nation. Voilà, هادو هما اللي كنا هضرنا على l'armée. l'armée خص يكون كتير بزاف باش l'État تكون عنده واحد لا forte et capable de défendre على les intérêts de la nation. ما يقدر يتهجم على حتى شي واحد وياخذ لها الحق ديالها باش ما تكونش مهدده للاستعمار، تكون كتخلع كما نبغي نقولوا. division de travail entre la métropole et les colonies et les colonies. Fourniture de matières premières et débouchés pour les biens et d'équipements pour eux. Les bas salaires ne sont pas seulement un moyen de réduire les coûts de production et d'augmenter les profits des manufacturiers, mais également le moyen d'obliger les gens à l'abondance de la monnaie pour faciliter les échanges et le financement des manufactures. Voilà. حتى بالنسبه لهاد لي ماندوف حتى هما خصو يكونوا بكثره ويكون عندهم واحد لو سالير ماشي تري با، مي يكون عندهم واحد لو سالير موين انهم منهم حتى هما انهم يشريو هاد لي مانيفاكتور، يستافدوا منهم بلاص مي انهم يجيبوهم من الاكستيريور. Le taux d'intérêt ne peut être bas que si l'offre de monnaie est si près. La monnaie est jusqu'à ici assimilée au capital. Ce n'est pas que plus tard qu'on parle de la monnaie fiduciaire. Je vous explique. بالنسبة la monnaie ولا بالنسبة لو taux d'intérêt عفوا، هاد لو taux d'intérêt قالوا باللي ما خاصوش يكون هابط بزاف، ne peut être bas. باش تهضر على لو طو دانتيغي هابط وتبغي الفلوس، خاص حتى تكون لا موني كاينه، حتى تكون عندنا لا موني كاين في البلاد، تكون عندنا لا موني كثيره، عاد نفكروا على هاد لو طو دانتيغي اللي غادي ناخذ منهم هاد لي كريدي. اي فوالا هذا هو الموضوع ديالنا. ندوزو دابا لا كونكلوزيون. La conclusion ديال لي ميركونتيليست fait l'objet de plusieurs critiques. Les autres pensées كاملين كريتيكاو هاد لا بونسي هادي ديال الميركونتيليست. Mais pour comprendre bien la pensée mercantiliste, خاصنا ندير واحد لا ديفيرونس ما بين l'économie actuelle و l'économie historique. Le mercantilisme peut être considéré comme la première ébauche d'une science économique. هما اللي كان عندهم الحق، هما اللي كان عندهم دور مهم من خلال لي زوتر بونسي انهم عدلوا الافكار ديال الميركونتيليست وعدلوها كما قلت وطوروها وعطاوها واحد سيونس ايكونوميك وتطورات ومازال حتى الان غادي ليكونومي كيتطور، ولينا نعرفوا ما بين لي بيي سو ديفلوبي و لي بيي ديفلوبي. وما نساوش عاوتاني بلي ليكونومي دخلت فيه لا فيلوزوفي و لا ريليجيون. لي ميركونتيليست كان عندهم واحد الدور مهم وواحد المكانه مهمه في لا بونسي ايكونوميك. فوالا هذا هو لا بارتي ديال الميركونتيليست. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هاد لا بارتي هذه. ان شاء الله دوطخ فيديو جايين ان شاء الله غادي نهضروا لا فيديو الجاي غادي نهضروا على فيزيوكرات. والسلام عليكم، وكنتمنى انكم تشجعونا باللايك تكومونتيو اذا ما فهمتوش دي تريك اللي ما فهمتوهمش، خليو لينا في الكومونتير نجاوبكم ان شاء الله.
وبارطاجيو مع صحابكم، وبون شونس ان شاء الله، وكنتمنى النجاح للجميع. السلام عليكم.